السلام عليكم. أنا اليوم حاب أحكي عن مشروعنا Fire Security System. استخدمنا فيه breadboard power supply بتزودنا ب5 فولت ب 3.3 فولت. 3.3 فولت مشبوكة على boost converter، تعمل step up لل voltage، عشان عنا ال GSM module ما بتشتغل الا على 4.2 فولت. فعشان ترفع لنا ال voltage استخدمنا PIC 16F877A، واستخدمنا flame sensor عشان يتحسس للهب، واستخدمنا CO2 sensor عشان يتحسس لثاني اكسيد الكربون، كذلك LCD عشان يطلع عليها output. وهلا رح نعمل test لل system مع زميلنا محمد فرزي. هلا حنسوي test لل project تبعنا. نشغل، لاحظ على LCD عندنا system is ready. هي الحالة دائما تطلع. نلاحظ انه GSM بلش يشتغل، سنسورات شغالة. هلا system عم يستنى اي تنبيه. رح نستعمل كبريت حتى نطلع CO2. نلاحظ عنا بلش يعطي إشارة إنه مستوى ال CO2 بيرتفع. هلا المفروض ال system يرسل message للمستخدم. ارسلها. CO2 level is increasing. تمام. هلا في حال كان عنا حريق، اي flame sensor لل flame يبلش يعطي انذار. Fire detected، ومباشرة بيبعت رسالة للمستخدم تنبيه. هلا المفروض يساوي calling لل user. هيك بيكون خلصنا تجربة ال project. بتشكر دكتور بلال، مهندس كرم، يعطيكم العافية.